السلام عليكم you guys، رجعتكم من جديد. اليوم ال tuto وعدتكم بها نتاع Go Cano، كيفاش تلمد des points illimités. Bon، ال Go Cano c'est un site معناها حسب ما نشوف، تعمل des missions، تفوتي الحكايه، الحق عندك الحق في النهار des points. برشا عباد، نحكي على الجماعه اللي ما يعرفوش des sites، عندك الحق تلمد فيه او على الفيروس. او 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 دخل فيروس ال PC، فلقها لي جوجل. تدخل لونية par exemple كيما هذوما، كل 24 ساعة يعطيوك un point. احنا باش نحيو الفازة هذيا، برشا عباد تقلقت. هما كيما تشوفوا هونية فما des prizes، les prizes هذوما فما des iPhone، فما des flashs، فما برشا حكايات، الله اعلم على ال PC مرجع. باهي، anyway، كيفاش نلمدو les points illimités؟ نجيو لهونية، نمشيو ل invite friends. نمشي لوني invite friend، يعطيك ال refer هذايا. نحلو هوني page private. تمشي لوني، نستحقو deux sites، trois، هاي deux sites بخلاف ال Go Cano. نستحقو ال Fake Generator ونستحقو ال 10 minutes، 10 minutes email، معناها email jetable. حكاية سهلة على الاخر. 10 minutes mail، Fake Generator. وتجي هونية تدخل بال lien تاعك. هونية كيما قاعدين تشوفوا ال page هذايا، ال lien تاعك كيما قاعدين نشوفوا هونية عندنا 3 points، ما خذينا حتى point. نمشيو لهونية لل générateur، ناخذ مثال par exemple United States، homme américain، نعملو generate. نجيو لنا هونية this mail، نعملو هونية لا ال اي 10 10. هو تنجم تعمل par 10، اما من المستحسن تعملو 20 باش نضيعو الجرة، معناها une fois c'est ال PC لقيت لك حكاية. Mail jetable، c'est mail jetable، معناها temporaire، معناها juste تعمل حكاية وطيشو، ماهوش باش يقعدلك. احنا هونيا نستحقوها في les sites هذوما. هذايا اللي تعمل بيه انا هنا، كما تشوف عمل لك generate، عمل ايميل من عنده من راسه، at ندرا شنو at ندرا شنو. Anyway، نمشيو لهونيا نبداو نحضروا الاسم واللقب. نمشيو بال lien تاعك، الاسم واللقب، mot de passe تعملوا من راسك كيما تحب انتي. كان عندك mot de passe معين حافظه ديما تعملوا بونك اعملوا. نجيو للايميل لنا، نمشيو نعملو create email، باش يهزك ال page اخرى اللي هي عندك هونيا، عندك juste email هذايا. تهز الايميل هذيا تكوبيها، تعملو هكايا. Déjà هو انت كيف تجي تكوبي يعطيها لك في fenêtre صغيره. ال phone number هونيا انت ما تقلقش باش تعمل هونيا، تجي تكوبي كيما هو، كيما اللي في ال Fake Generator. تجي لهونيا ال date نتاعو جويليا، نعملو 30 en principe، هي مش مشكل 30، تعمل مثال اعمل 30 12 et cetera 1938. Mail، تمشي لونية تعمل et cetera، هذيك مش مشكل. ال zip وين مش تلقاه؟ ال code zip تلقاه لنا، تجي لنا تكوبيه او هاني ستاند US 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 United States. وين هي بعد هوني؟ Je ne pas robot. تجي هوني فيشيلد، valider et register now. هوني ايش باش يصير؟ هوني باش يصير انه تحل ال compte هذايا، l'activation باش يجيك هونيا للايميل. هونيا تعمل refresh، يجيك من غير refresh، يجيك لهونيا activate. Donc توا انت هونيا كواحد جديد، معناها ما عندك حد شيء. تجي نرجعوا لل compte نتاعنا، عندنا 3 points. نعملوا refresh على روحنا، نستناو شويه وقت. والله يا عباد désolé، كي نرجع على واحد ولا زوز راهو تسمى باهي. نكملو هنيا، نعملو هنيا كيما قاعدين تشوفوا en principe 4 et voilà 4. نعاودو نعملو الحكاية، نفس الحكاية هي بيدها. هونيا باش تحب تضيع جرة انت، باش Go Cano ما يشلقش بيك، تعمل collect daily. هكايا. حكاية كيما هكاكا. Complete mission، complete mission، تعمل هكايا done، من بعد هذاكا ça y est، كملت منه، خذيت 2 points. انساه ال compte هذايا خاطر هو من بعد automatiquement باش يتسكر. تعود نفس الفازة اللي عملناها، تعاود نفس الحكاية بال fake generator. تمشي لهونية، تختار homme، تختار nationalité اخرى et cetera. حكاية سهلة. تعاود تمشي لنا 20 minutes كذا كذا. ال refer هو بيدو، تكوبي من هونية، تقعد لك هونية و les points يتزادوا. انت وقداش تحب عاد، كانك انت قليب وكل شيء، عندك حكاية في مخك تحب تاخوها، تنجم توصل له، تنجم حتى في نهار توصل له ال iPhone 6. معناها ها هونية كما قاعدين نشوفوا électronique هونية، حسب ما قاعد نشوف انا في الجوجانو ال électronique هونية، ال iPhone 6 1500، ال moto 300 هونية، 550، ال Beats 400 هونية. Bon، انا الاكثرية باش نلم des points نحب ناخذ هذيا SteelSeries، هذيا تواهاش، والا ناخذ شي هذايا، ناخذ شي Samsung Galaxy. معناها الحكاية الكل، ال iPhone 6 تحب له 1500 compte، ال Samsung 300 compte، ال Instamini 220، هذا 220. ما فهمتش شنو الفرق بين هذه وهذه، couleur وبرا عاد يعملوا deux couleurs. هذه 180. وفما des prises اخرين كيما هونية تمشيو الاكسسوار اللي برشا عباد تساعدهم. تخيل انت تعمل un PayPal دولار ولا هونية 3 اورو، معناها 20 compte، حكاية بتاع نص ساعه. هونية PayPal 5 دولار، 40 compte، حكاية بتاع سوايع. Baguette selfie 60 points، 60 compte. ما نحكيوش، ما عادش نحكيو بال points تو، بخلاف انت عادش متكل على جنب. يو ان شاء الله تكون عجبتكم ال tuto، خفيفة نظيفة حسب كالعاده، ديما نوصل لك 6 minutes. يو حقا الاولاد، باش نفكركم، عملت store جديد، Gamer Tunisia Store. باهي، تو نجي اللبسي، تو نجي Gamer Tunisia Store. فما des jeux، فما برشا حكايات تحفونين. ان شاء الله مش نلانسيو ال site par commande، paiement تنجم موبي فلوس، تنجم ب carte e-dinar، وتنجم اذا une fois انت صفاقسي نتلاقى انا وياك في بلاصه، ما فما حتى مشكل. و anyway، ان شاء الله تكون عجبتكم ال tutoriel. كان عجبكم الفيديو ما تنساش باش تعمل، مش تنفع اصحابك وتقول لاصحابك، تعمل j'aime، subscribe، share الفيديو. اي thank you very much. نتلاقاو في ال tuto الجاي ان شاء الله. يلا goodbye، love you guys.